فاينل كليت ساندرز عايزين نقتل 200 بلد فين؟ هي عايزين بقى حتة تعالى تعالى تحت كده تعالى تحت عشان طيب تعالى هنا هنا ايه ده وراح فين؟ هو بيشتغل 90 ثانية بس بالظبط ولحق طب احنا هنفضل في نفس المكان؟ يا ما هي ديفنس for democracy ايه بتاع مش شغال ولا ايه؟ اعمل ايه؟ قتل بتاع صغير ده اللي بيلخبط بص انا همسك الجنب ده وانت همسك الجنب التاني ده انا ماسكه اوريدي يا هم جاي من عندك ولا ايه ده؟
وائل وائل وراك. يلا انت ماشي جنب بيقف في الارض عشان انت معاك في الارض يا عبد المشين جنب. لو حد قرب منك دوس اف. مش معنى ليه؟ مين؟ ماشين جنب بتعمل له ريلود يا معلم، بس لازم تشتري سبلاي. وائل كده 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 يا عم حلوه دي. لا زياده على اللزوم.